شلونك يا حلو؟ شنو اسمك؟ محمد. جاي تتعشون ولا تتريقون؟ نتعشى. وانت شنو اسمك؟ ما تحكي؟ ما تعرف. ما تعرف تحكي ها؟ ايه. زين ما حد يمرجحك، امرجحك انا لو خاف تطيح انت وياها. لا انا ما اعرف اتمرجح بس إيه؟ لازم تنزل. هسه انا جاي مرجحك لا تخاف، تخاف ما خايف هسه؟ لا ما خايف. يا عافية علي. شنو انت بالمدرسة؟ لا. مدرسة. ونجحت؟ ايه. وين رحت اليا صف؟ خامس. يلا عم تمرجح، وانت شنو اسمك يا حلو؟ انا اسمي حيدر. حيدور، انت شو تعود شنو اسمك قلت لي؟ محمد. شو تعود لمحمد؟ اقاربه؟ ايه. يعني شنو اقاربه مثلا ابن عمه؟ لا جده جده. انت صير جده؟ لا لا. وقف وقف لا دقيقة محمد دقيقة، خلي شلون صير جده انت تعال؟ ها؟ شلون صير جده؟ زين حمودي. ها؟ انت حمودي لو شو اسمك؟ حيدوري. لا. انت حيدوري، ادري بيك حيدوري. بس هذا حمودي. ادري بيه حمودي. حيدوري وين منطقتكم تندل؟ اندل كراده. عافية، داخل خارج؟ لجوا. داخل. صح؟ اي صح. انت نجحت لو بعدك ما مسجل؟ نجحت. ويا صف رحت؟ صف؟ اي. اول. اول؟ شنو اول؟ اول. توك سجلوك. سجلوك هسه بالاول صح؟ إيه؟ لو رحت من الاول للثاني؟ لا بعدني بالاول. بعدك بالاول. اليوم راح تتعشى ولا تتريق؟ اتعشى. ليش تتعشى؟ ليش ما تتريق؟ احنا ما راح نبات بابو النؤاس. عافية عليك، خلينا نشوف الحلوة هنا، شنو اسمك؟ ما تعرف. شلون؟ ما تعرف. ما تعرف تحكي؟ زين اسمك ما تعرفين تقولين اسمك، شنو اسمك؟ اسمك شو اسمك؟ ما تعرف راح تبكي. يلا شكرا شكرا جزيلا.